السلام عليكم. اليوم وصلنا لآخر خوارزمية بخوارزميات الخط، وهي خوارزمية البيرسنهام، هي ال general Bresenham. ال general Bresenham هذه تعطينا رسم مضبوط 100%. General Bresenham ما بيها فرق بين الخوارزمية ال midpoint اللي قبلها، ما عدا بأن هنا ناخذ الاشاير مالت من الاشاير مال x 2 ناقص x 1 وال y 2 ناقص y 1، ونشوف يا هو الاكبر ال dy او ال dx. ودائما احنا ايش راح نشتغل؟ راح نشتغل على ال dx، يعني دائما الرسم مالتنا ايش راح نسوي له؟ المحاور مالتنا ذني ال Visual Basic بالحقيقة ماخذ هذا الجزء ماخذه، وش مسوي له؟ قالبه للجزء. شلون صاير الجزء؟ ايش صاير هذا الجزء؟ شلون صاير مقلوب؟ ايش صاير؟ اذا هذا هسه كان اتجاهه هيج، اتجاهه هذا هيج، شلون صار اتجاهه؟ صار اتجاهه هيج. فال y ظل نفس اتجاهه، بس ال x بقى نفس اتجاهه، بس ال y انقلب. ال y مو كنا نصعد بيه لي فوق، هسه ننزل بيه لي جوا ونعتبره هو موجب. يعني هسه احنا لو نشوف بين ال x، هذا x، ال x هيك يمشي زين، ال y شلون يمشي؟ هيك يمشي، هيك يمشي ال y زين. احنا ايش راح نسوي؟ دائما الرسم مالتنا راح نخليه بهذا المكان دائما، يعني اذا كان الرسم غير جهة نجيبه بهذا الجهة زين. خلينا نجي ونشوف البرمجة مالته. هنا شو مسوي؟ مطلع ال dx وال dy على مود من؟ على مود ال b. ال b هنا نفس الخوارزمية اللي قبلها، نحتاج ال b. نسحب الاشاير ال sign مالت من؟ مال x 2 ناقص x 1، والاشاير مال x 2 هذا ال x 1 نخليها بال x، وال y 1 نخليها بال y، بعدين نرسمها. هسه هنا ها شنو؟ نقول له اذا كان ال dy اكبر من ال dx، خلي القيم مال dy وين؟ بال dx، سوي swap بيناتهن و change خلي واحد. يعني هذا مثل flag true false، اذا صار swap قل لي true، اذا ما صار قل لي false. okay، هسه نجي نبرمجه. ايش نحتاج؟ هسه هنا النقاط مالتنا الدايم، عندنا x فارزة y فارزة x1 فارزة x2 فارزة y1 y2 فارزة s1 s2 ال b dx dy as integer. زين، هسه هنا شو نسوي؟ اول ما نطلع ال dx تساوي math dot absolute x 2 ناقصا x 1، dy تساوي math dot absolute x عفوا y 2 ناقصا y 1، ال b تساوي 2 في ال dx عفوا dy ناقصا ال dx. زين، خلينا نخلي قيم مثل ما موجود بالمثال. 2 ب7، ب6. Okay، هسه خلينا هالقيم. هسه نجي شو نسوي؟ نقول له if اذا كان ال dy اكبر من dx، يعني صارت مشكلة، لازم اسوي swap. هنا انا راح هسه شنو اسوي؟ فارزة change نخلي. هسه راح اسوي دالة. شلون نسوي دالة؟ الدالة نكتب هنا function، اسم الدالة swap، المتغيرات راح نستقبلها 2، فراح نستخدمها by reference، نقول by reference على مود يصير تغير as x او dx as integer، فارزة by reference dy as integer. هنا أنا شو نقول؟ نقول دايم temp as integer. Okay، هسه نقول temp يساوي dx، dx يساوي dy، dy يساوي temp return. Okay، هذا هنا راح يصير تبديل، ما دام call by reference راح يتغير في الكود مالتنا. هسه شو اسوي؟ ما دام dy اكبر استدعي دالة swap وادز لها ال dx فارزة dy. وش اقول له؟ اقول له change مالتي يساوي 1، else change يساوي 0. هنا قلنا له إذا كان مالتنا change 1 إذا يعني أنا مسوي swap، إذا 0 يعني أنا ما مسوي swap. هنا أنا بس نسحب إشارة، هنا نسحب إشارة، هنا نسحب إشارة، نقول S1 تساوي math dot sign. X 2 ناقصا X 1، ال S 2 تساوي math dot sign Y 2 ناقصا Y 1. هنا سحبنا الإشارة وهنا سوينا swap إذا كان dx أكبر. هسه التكملة مالتنا شنو؟ راح نسوي for. ال for دائما راح يصير for integer i equal 1 to dx. ليش دائما لل dx؟ لان انا هنا dx مالتي دائما هو راح يصير الاكبر. اذا من البدايه اجى هو اكبر خب راح هو يظل الاكبر، اذا لا راح يتبدل ويرجع هو الاكبر. زين، هنا راح اسوي g dot draw image فارزة x فارزة y. ال x ما اخذنا قيمهن، x يساوي x1، ال y يساوي y1، هذين اخذنا قيمهن البدايات، فقبل يرسم اول نقطة. هسه نجي للمعالجة مالتنا. شو نقول له؟ نقول له اذا كان ال b اكبر من الصفر، اذا كان ال b مالتي if، اذا كان ال b اكبر من الصفر شو تسوي؟ عفوا، اذا كان ال b اكبر من الصفر وكان ال change مالتي يساوي 1، اذا كان ال b مالتي اكبر من الصفر If ال change مالتي يساوي 1، شو تسوي لي؟ ال x مالتي تساوي x زائدا s1، else ال y تساوي y زائدا s2. Okay، وهنا شو تسوي لي؟ ال b تساوي b زائدا 2 في ال dx dy ناقصا ال dx. هسه هذا ال if هذا من هنا لحد هنا، هذا اول شي. اذا كان ال b اكبر من 0 راح يدخل للشرط هذا، يدخل للشرط هذا. شو يسوي؟ يشوف ال change اذا كان 1 اذا ال x يزوده، اذا كان ال change 0 اذا ال y يزوده، يجمعه ويا ال s 2. هو شو يجمع؟ يجمع اما ويا موجب 1 او سالب 1 يجمع. وال b شنو يزود؟ يعطيها القانون الاول. Else المن ال else؟ else else للشرط هذا. اذا لا شو تسوي؟ راح يرجع شو يسوي؟ يقول else بس ال b مالتي، بس طلع لي b تساوي b زائدا 2 في dy. هسه اذا كان ال b اكبر من 0 فراح يغير لي القيم هاي. اذا كان ال b اصغر من 0 اذا بس يطلع لي ال b جديدة. زين، هسه راح شي يجي يكمل هذا كله داخل ال for، يجي يكمل شو يقول؟ يقول if اذا كان ال change يساوي 1. هسه راح يرجع يقول اذا كان if اذا change مالتي يساوي 1، زين ال y يساوي y زائدا s2، else ال x يساوي x زائدا s1. هسه اذا اجينا انتبهنا ايش راح يصير؟ اذا ال b اكبر من 0 فراح يدخل بهذا الشرط، اما يغير قيمة ال x او يغير قيمة ال y. هنا ما دام هذا غير قيمة ال y قيمة ال x فلازم راح يغير قيمة ال y، اذا غير قيمة هنا ال y لازم يغير قيمة ال x. ليش؟ لان هنا قاعد يقول له if اذا change يساوي 1، وهنا يقول له if اذا change يساوي 1. هنا نغير ال x، هنا نغير ال y، اذا الاثنينات راح يتغيرن بكل مرة. وهنا ال b مرة راح يطلعها اذا كانت ال b اكبر من 0، واذا اصغر من 0 بس يستخرج ال b. بس اذا نفذنا الرسم مالتنا، خلي نكبر النقاط مالتنا. هنا النقاط براحتك قد ما انطيه ويرسم. هنا 88 وهنا 100، لا هنا خليها 2 وهنا 99. اذا هسه نفذنا يطلع خط عدل. ايش قد ما غير النقاط يطلع لي الخط عدل، يعني يطلع لي الخط مالتي. هذا ال general Bresenham. لو بس نكبر اريد اراويكم فد شي بي. هاي المكبرة ما اعرف شنو المشكلة اللي بيها. كنت اريد اراويكم بس الخط اللي يظهر هنا. الخط راح شنو يتكون من بكسلات واحدة بصف اللخ، فيطلع الرسم فد شكله عدل، يعني ما بي لا تقطعات او تكسرات او اي شيء. هسه هنا لو ننطي نقاط عدلة، مثلا نخلي مثلا 100 ب100 ب100، الخط مالتي لو نشوفه هسه خط عدل، يعني ما بي اي مشكلة او تكسر او فجوة. اذا هسه شوية سوينا بيه ميلان، اذا شوية سوينا بيه ميلان نشوفه شلون راح يظهر. الخط مالتي ما بيه فد فجوة بالنص. هذا اللي يسموه general Bresenham. راح اعيد اعادة سريعة. اخذنا هنا قيم ال x 1 و x 2، طلعنا الاشاير مال ال x 2 ناقص x 1 وال y 2 ناقص 1. طلعنا ال dx وال dy على مود من؟ على مود ال b. اجينا قلنا له اذا كان ال dx اكبر من ال dy اكبر من ال dx سوي swap. swap عرفنا شلون نسوي عن طريق دالة احنا بنيناها، سويناها call by reference مو call by value، على مود اللي تغير مباشرة القيم. زين، هنا قلنا اذا صار swap خلي لي flag اسمه change يساوي 1، اذا ما صار خلي لي 0. فراح يجي هنا المالتي ال i من الواحد لل dx دائما. ليش؟ لان هو دائما راح يصير ال dx هو القيمة الاكبر. فرسمنا اول نقطة. هسه هنا ايش راح نقول له؟ نقول له اذا كان b اكبر من الصفر وال change مالتي يساوي 1 زود لي ال x. طبعا هذا ال b اكبر من الصفر هي اختصاص الهاي، يعني اني قاعد اشوف ال b اذا كانت اكبر من الصفر طلع لي ال b الجديدة هاي، اذا اصغر من الصفر طلع لي ال b الجديدة هاي. اما هذا الكود فهو داخل ال b، نقول له change يساوي 1 زود لي ال x، ال change يساوي 0 زود لي ال y. لما يخلص راح يجي يطب الشرط، لازم يزود ال y او يزود ال x. اذا زود هنا ال x هنا زود ال y، اذا هنا زود ال y هنا زود ال x، ويخلص البرنامج. الى هنا خلصنا خوارزميات الخط الأربعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.